عالسلامة ومرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم معنا tâche جديدة اللي هي Customize Our Calendar. Donc باش نعملوا ال personnalisation نتاع ال calendrier اللي زدناه اخر مرة في ال interface Add Tasks. Donc خلينا نبداو. Donc نرجعوا لل documentation نتاع ال package نتاعنا Table Calendar، وين باش نلقاو partie كاملة يحكينا فيها على ال customization نتاع ال UI with calendar builders. Donc باش نستحقوا ال builder هذايا، donc باش نعملوا ال personnalisation نتاع ال calendrier نتاعنا. Donc directement خلينا نبداو لهنا. Donc عندنا ال calendrier، باش نمشيو لل table calendar widget، ولهنا في الاخر نتاعها باش نزيدو الكود اللي كوبيناه. Voilà، donc لهنا date format طلعنا erreur، donc juste هي texte، donc نجمو نحطو اللي نحبو نحنا. Voilà، donc لهنا نجمو نحطو par exemple 1، juste نجربو. Voilà، donc لهنا كان تلاحظوا فما un تبدل في بلاصة Sunday، تبدلت، donc ولات واحد. Donc لهنا نجمو نبدلو في الاسامي نتاع الايام في الجمعه، لكن احنا ما حاجتناش بال personnalisation هذه. Donc لهنا DAO builder هذايا هو قاعد يبدل في الاسامي نتاع الايام اللي موجودين donc فوق ال numéro نتاع ال calendrier، لكن احنا ما حاجتناش donc بال personnalisation هذه. احنا حاجتنا باش نبدلو par exemple في ال marker هذايا وقت اللي par exemple نجيو نسيليكسيونيو الايامات هذوما. Donc باش نكتشفوا مع بعضنا ال builders هذوما. Donc انا شفت شوية كود في ال calendar builders وشفت les builders اللي تقدمهم donc ال calendrier هذيا، وعملت شوية recherche عليهم. Voilà، donc directement باش نبدا نمبليمونتي فيهم باش ما نضيعوش برشا وقت. Voilà، donc marker builder. Donc ال marker builder هو لهنا اللي باش يعاوننا باش نبدلو donc ال UI نتاع ال marker هذا. Voilà، donc هو builder، donc ياخو context، ياخو donc date time تقريب. Donc نجمو ديما نرجعو ونشوفو بالضبط donc شنو ياخو ال marker هذايا. Voilà، donc ياخو context، date time و liste d'événements. Voilà، نجمو نحطو context، date time، donc date time، voilà، و events. Voilà، donc ديما les builders يعملوا return لحاجة معينه. Donc ال return لشنو؟ ال widget bien sûr. Voilà، donc لهنا باش نختاروا ال widget اللي باش نرجعوها. Donc نحنا باش نرجعوا container bien sûr، وال container هذيا par exemple باش يكون عندها decoration. Voilà، box decoration، وباش نعملوا لها par exemple ال couleur نتاعها colors.red. Voilà، juste باش نشوفوا شنو هو ال changement نتاع donc ال customisation هذه. Voilà، donc كي عملنا refresh، donc راهو في ال écran الكل حمراء، وهي juste راهو donc على كل نهار كان ترى وقت اللي نعمل scroll فما فراغ بين كل نهار ونهار، معناتها قاعدة تخدم. Donc juste ناقصنا personnalisation لل container نتاعنا. Donc كان نحدوا لها ال width نتاعها، ال width نحطوه 20 par exemple، وال height نحطوه 10. Voilà، donc لهنا نراو اللي زدنا donc لهنا donc مش marker وانما زدنا donc وين كان لاحظنا في ال documentation زدنا كيما هذوما، donc اللي موجودين تحت ال day بالضبط. Donc نجمو احنا نعملوا حاجة كيما هكا ولا نجمو نعملوها في الوسط، و donc نافيشيو les numéros نتاع التاشات اللي في نفس النهار هذاك. Donc نحنا باش نكملوا في الحاجة هذه. Donc لهنا نجمو نزيدوها donc شويه. Voilà، ونجمو نزيدوها شوية radius. Voilà، donc border radius point circular، donc نجمو par exemple نحطو 6، voilà، أو 4. Voilà، donc les couleurs كلهم donc تنبدلوهم بعد، نشوفو كيفاش نعملو par exemple des couleurs dynamiques. نجمو par exemple colors primaries نتاع ال material design، donc نجمو نشوفوهم. Voilà، donc نجمو ناخذو ال liste de couleurs هذيا، donc هذه الكل، ونمشيو لل library متاعنا ونصنعو fichier نسميوه globals. Voilà، ونجمو نعملو فيه donc الكولورات هذوما. Donc تقول علاش نحنا ما استعملناش direct primaries؟ على خاطر نحنا لهنا نحبو par exemple نحيو des couleurs ولا نبدلو des couleurs، ما نحبوش نستعملوهم كيما هما موجودين. Voilà، donc انا juste نمبورتي material color، ولهنا باش نبدل في les couleurs نتاعنا. Donc لهنا. Par exemple باش نردهم donc لهنا colors point colors point، voilà. Juste donc فما des couleurs donc ما نحبهمش يظهروا لهنا على خاطر ما همش واضحين، donc نجمو نحيو ال yellow، donc نجمو نحيو ال brown، blue gray، donc نجمو نحيو ال bleu زادا الفاتح برشا، voilà. Donc par exemple نخليو les couleurs هذوما، donc هنا import عادي، voilà. Donc les couleurs هذوما نجمو نستعملوهم كيما نحبو نحنا توا ونحطوهم dynamique. كيفاش؟ معناتها l'utilisateur à chaque fois donc تجيه couleur dynamique. باه، donc نجمو نحطو primaries ما عادش من ال colors، نوليو نقراوهم من ال globals.primaries، voilà. Donc لهنا ال globals ما يعرفهاش، donc باش ن importer ال fichier هذاك import، donc نجم نكتبو الكل ما يقلقش، donc package library، voilà، globals. Donc لهنا نجم نحطو as globals باش ينجم يفهم donc ال alias هذاك اللي كتبناه. Donc لهنا primaries donc ترجع list of arrays، واحنا حاجتنا كان بواحد برك. Par exemple نحطو الاولاني، donc لهنا donc ترجع الاولاني اللي هو تقريبا red زادا. Donc لهنا ترجع couleur اخرى، ولكن لهنا مازالوا ما همش dynamiques les couleurs. Donc تنشوفوا كيفاش في الفيديو جاي نشوفوا كيفاش ن afficher وهم dynamique على حسب donc عدد les tâches، على خاطر توا باش تاخذ لنا donc اكثر وقت ونحن نحبوا نعملوا ال personnalisation تاع ال calendrier نتاعنا، voilà. Donc نجمو كذلك نزيدو selected builder اللي هو يحكي على ال marker كي نعملو select، يعني الازرق هذايا المدور، voilà. Donc directement تحت ال marker builder قبل ما نسكرو donc ال calendar builders، voilà. Donc نجمو نعملو selected، normalement هنا يطلع selected، نمشيو نشوفو الاسم بتاعه بالضبط. Donc selected، donc selected builder هذايا هو. Donc ياخو context date time focused day، donc ياخو زوز date time هذا، voilà. Donc نرجعو لل add task متاعنا، ولهنا بعد ما سكرنا ال marker builder متاعنا قبل ما نسكرو ال calendar builders، voilà، normalement نجمو نزيدو donc d'autres builders، par exemple selected builder كيما شفناه، donc deux points وياخو donc context تقريبا day و الثانية donc date time. المهم donc نجمو نسميوها donc كيما سماها هو في ال documentation. Juste donc نرجعو لهنا، voilà. Donc لهنا سماه focused day، voilà. Donc normalement ال builder هذايا موجود، يمكن حطيناه. Donc لهنا ناقصنا donc virgule، هاك علاش donc ماهوش يقرا فيه بالطريقة هذه. Donc عندنا ال builder متاعنا، كيف العادة باش نعملو return ال widget، ال widget متاعنا donc bien sûr باش تكون container، voilà، return container. Donc باش تكون عندها child، وال child هذايا donc باش يكون par exemple نقولو نحنا decoration كيما عملنا مقبل. Donc نجمو ن copier و directement ال code متاع ال container هذا، voilà. لهنا نعملو point virgule، voilà. Donc لهنا donc عندنا ال container هذه موجودة ولكن ماهيش قاعدة donc تظهر. Donc ما نعرفش couleur مش واضح، donc نجمو نعملو colors.blue. نعرفش علاش donc ال couleur مش قاعد يظهر. Donc نجمو ن restarter و donc l'application متاعنا. Donc لهنا ال couleur متاعنا مش قاعد يظهر. Donc بالنسبة لينا ال child متاع donc ال container ما عندناش child نحنا، donc نجمو نعملو child، donc نحطو donc texte par exemple، texte في ال centre، voilà. Donc texte نجمو نكتبو اي texte تو، child متاع centre، voilà. كيف كيف donc ما طلعش ال texte متاعنا. Donc نجمو donc نحيو ال width وال height، ظهرت donc ال texte متاعنا، voilà. Donc لهنا نجمو par exemple نبدلو في ال texte، donc نرجعوه ابيض، voilà. Donc نجمو كذلك نتحكمو اكثر في ال margin، voilà. Donc نجمو نعملو donc margin donc edge insets، voilà، symétrique، ونزيدو donc margin في ال vertical، voilà. Donc نعملوها par exemple 4.0. Voilà، باش صغرنا من الفوق donc ومن اللوطة. Donc نجمو كذلك نزيدو نصغرو على اليمين وعلى اليسار كيما les marqueurs هذوما، برك يكون اصغر. Donc نجمو نعملو par exemple 10.0. Voilà، donc توا ال marqueur متاعنا donc موجود، donc تقريبا احسن donc من اللي قبل. Voilà، donc هكا شفنا كيفاش عملنا donc ال customisation تاع ال calendar نتاعنا. ولكن حاجة وحيده قعدت، اللي كل ما نعملو select قاعدين نراو في donc ال texte هذايا statique. Donc نحبو نحنا يافيشي كيما العادة ال texte هذاك. Donc لهنا باش ناخذو ال day نتاعنا هذا، voilà، donc ال variable هذاك، وباش نحطوه لهنا. Donc ال variable هذاك date time، donc باش نحطوه to string. Voilà، باش نافيشيوه. Voilà، donc لهنا يافيشي لنا ال date كامله. علاش؟ على خاطر هذايا date time كامل. Donc اذا اسمه date time كامل، donc نجمو نحيوه نردوه date time. علاش نسميوه donc day؟ هو date time. Voilà، donc ال date time تاعنا donc نجمو نردوه هكا باش نجمو نفرقو اللي هو ماهوش type. Voilà، رغم اللي time donc majuscule. Voilà، donc نجمو ناخذو كان ال day كهو، par exemple day. Voilà، donc لهنا ناخذو كان ال day كهو، وهكا donc نوليو نافيشيو ال day بالصحيح. Voilà، donc كيف كيف نجمو نبدلو ال focused builder كيف كيف بنفس الطريقة. ولكن نحنا باش نتعداو، باش ما يطولش الفيديو برشا، باش نتعداو directement لل tâche اللي بعدها ونشوفوا كيفاش نعملوا personnalisation نتاع ال fields نتاعنا نتاع ال formulaire.